غادي نعرف الثمن ديال هاد الغنم هادي وديال كل واحد ان شاء الله. الله يحفظكم، نعرفوا الثمن الحوليه ان شاء الله. هادو واش كيعطيوك الثمن؟ 47000، 47000، 2350، 2600. دوك الربعه اللي شفتوا. الله يسخر لك امر ديال الوالدين. سنان الحليب ياك؟ سنان الحليب ان شاء الله. الله يسخر لك امر ديال الوالدين، الله يعرضك السلامه. عزيز، هذيك بشحال؟ هذيك بحدها؟ هاد يبغى البيضة. يخلي العيد. لا لا، كنهضر على الاخرى اللي من هذاك المغاوف. شحال اخويا؟ هذه 48. يلا شريتها، قول لي بشحال شريت وصافي. الله شحال شريت؟ 42. 42، 2100 درهم، 2100 درهم. دابا نوبتك انت، مول البدري، مول الصغيره. 2 دراهم. مشرى. 40 والله. الله يبارك. بالصدفة تلاقيت مع هذا السيد هذا مقدي هذه الحوليه. صباح مبروك، واش مبروكه. بشحال ديتها؟ بشحال؟ دينا 42. شدها من عندك واحد شوية يشوفوها المشاهدين. 42000. انت دور لي ظهر على هذا الشيء. سير سير، الله يعطيك الصحه. 48، 42، 2100 درهم. الله يسخر لك ولد عمي، الله يسخر، بالصحه، بالصحه.